حسوني. اليوم جيناكم فيديو جديد وشنو واسوي لكم شي او سلاح ما لاقيه. اذا عندكم GTA San Andreas روحوا شوفوا. طبعا تعالوا صعدوا على بيت الجيران اللي بصف بيت CJ. Okay، صعد. Okay، يصعد. بعد هيك صعد وصعد على هذا، وهذا السلاح. هذا السلاح تلقوه فوق بيت اخو.